عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم ملاحظات قرآنية. وهذه الحلقة رقم 373، ولا زلنا مع هجس البخاري. اضحك مع هجس البخاري في الإسراء والمعراج، وهذه الحلقة الثانية. ونذكركم بقوله جل وعلا في سورة الزمر: فمن أظلم من كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. يعني أظلم الناس هو الذي يكذب على الله ويكذب بالصدق. وبعدين ربنا سبحانه وتعالى يقول في الآية الثانية: والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. يعني الذي جاء بالصدق هم الأنبياء، والذين يصدقون بهذا الصدق هم المؤمنون حق الإيمان. أما الذين يفترون على الله الكذب فهم أعداء الله، هم أظلم الناس لله جل وعلا. وهم بقى منهم أئمة السنة وأئمة الشيعة وأئمة الصوفية وأئمة المسيحية وأئمة البوذية وأئمة الهندوسية، ومنهم الشيخ الطبري في هجصه في الإسراء والمعراج في تفسيره لسورة الإسراء. وإحنا لازلنا نستكمل الفيلم اللي قاله عن الإسراء والمعراج. هو دلوقتي ماشي مع النبي بتاعهم يعني، وهو في الإسراء يعني من مكة إلى المسجد الأقصى بتاعهم اللي عملوه في القدس. طبعا المسجد الأقصى الحقيقي هو في جبل الطور في سيناء. المهم، يقول نستكمل بقى الكلام: ثم أتى على واد، يعني هو ماشي بقى، فأتى على واد فوجد ريحا طيبة باردة وريح مسك، وسمع صوتا فقال: يا جبريل، ما هذه الريح الطيبة الباردة، وما هذا المسك، وما هذا الصوت؟ قال: هذا صوت الجنة تقول: يا ربي ائتني بما وعدتني، فقد كثرت غرفي واستبرقي وحريري وسندسي وعبقرتي ولؤلؤي ومرجاني وفضتي وذهبي وأكوابي وصحافي وأباريقي وأكواسي وعسلي ومائي ولبني وخمري، فأتني بما وعدتني. فقال: لك كل مسلم ومسلمة ومؤمن ومؤمنة ومن آمن بي وبرسلي وعمل صالحا ومن يشرك بي شيئا ولم يتخذ من دوني أندادا، ومن خشيني فهو آمن، ومن سألني أعطيته، ومن أقرضني جزيته، ومن توكل علي كفته، إنني أنا الله لا إله إلا أخلف بعد أخلف على المؤمنين وتبارك. قالت: قد رضيت. هنا بقى الشيخ الطبري في العك الكذب اللي بيقوله ده بيزعم حديث لربنا، يعني يفتري على الله كذبا، وبيجعل الجنة بتقول يا ربي كذا وربنا بيقول لها كذا. طبعا هذا الكلام كله لم يحدث، هو افتراء على الله سبحانه وتعالى، وإن الجنة لم تأتي بعد، وإن النار لم تأتي بعد. لكن مهم، ثم قال: ثم أتى على واد. طبعا هيخش بقى يتكلم عن النار. فسمع صوتا منكرا ووجد ريحا خبيثة. قال: ما هذه الريح يا جبريل، وما هذا الصوت؟ قال: هذا صوت جهنم تقول: يا ربي ائتني بما وعدتني، فقد كثرت سلاسلي وأغلالي وسعيري وحميمي وضريعي وغساقي وعذابي، وقد بعد قعري واشتد حري، فاتني بما وعدتني. قال: لك كل مشرك ومشركة وكافر وكافرة وكل خبيث وخبيثة وكل جبار يبونه. قالت: قد رضيت. واضح جدا بقى ان ده بقى شغل القصاص اللي هو عمال بيوعظ في الناس ويجيب كلام بقى من عنده، ويقول لك الجنة بتقول كذا والنار بتقول كذا، وبعدين فيما بعد هذا الكلام ما لبث أن جعلوه أحاديث ونسبوها للنبي عليه السلام. قال: ثم سار حتى أتى بيت المقدس فنزل برضه فربط فرسه. طبعا راكب فرس مش براق، أو يعني ما هوش بين الحمار وبين البغل والكلام الفارغ. فربط فرسه إلى الصخرة. ما قالش بقى الصخرة ما قالش بقى ده المكان اللي الباركنج اللي كل الأنبياء بيحطوا العربيات بتاعتهم فيه، لا، قال لك إلى الصخرة. ماشي. ثم دخل فصلى مع الملائكة. يعني راح داخل بقى، مش صلى مع الأنبياء، ده صلى مع الملائكة. الله الله الله. فلما قضى الصلاة قالوا: يا جبريل، من هذا معك؟ قال: محمد صلى الله عليه وسلم. قال: وقد أرسل إليه؟ قال: نعم. قالوا: حياه الله من أخ ومن خليفة، فنعم الأخ ونعم الخليفة ونعم المجيء. قال: ثم لقي أرواح الأنبياء. يعني إذا هو بقى حكاية خبط على السماء ديت: مين معاك؟ ده فلان، اتفضل. معاه فيزا؟ لا، مش معاه فيزا. لا، هنا راح ليه الجماعة الملائكة في بيت المقدس أو في عند الصخرة، واتعرفوا مين ده فلان، ازيك يا فلان، وازاي العيال والكلام الفارغ ده. وبعد ما كده قال: ثم لقي أرواح الأنبياء.
هنا بقى المضحك هنا بقى ان هو بيقول لك لقي ارواح الانبياء، طبعا فين؟ في المسجد الاقصى. وقالك الانبياء يعني بالتعبير بتاعنا عملوا مؤتمر صحفي، وكل واحد وقف بقى يتكلم وايه يثني على نفسه، كل واحد قاعد يفتخر بقى. ولو ثم لقي ارواح الانبياء فاثنوا على ربهم فقال ابراهيم الحمد لله الذي اتخذني خليلا واعطاني ملكا عظيما وجعلني امه قانتا يؤتم بي وخزني من النار وجعلها علي بردا وسلاما. ثم ان موسى عليه السلام اثنى على ربي وقال الحمد لله الذي كلمني تكليما وجعل هلاك ال فرعون ونجاة بني اسرائيل على يدي وجعل من امتي قوما يهدون بالحق وبه يعدلون. ثم ان داود عليه السلام اثنى على ربي وقال الحمد لله جعلني ملكا عظيما وعلمني الزبور وألادني الحديد وسخرنا الجبال وسبحنا والطير وأعطاني الحكمة وفصل الخطاب. ثم ان سليمان اثنى على ربي وقال الحمد لله سخر لي الرياح وسخر لي الشياطين يعملون ما شاء من المحاريب والتماثيل وجفان كالجب وقدور الراسيات وعلمني منطق الطير واتاني من كل شيء فضلا وسخر لي جنود الشياطين والانس والطير وفضلنا على كثير من عباد المؤمنين واتاني ملكا عظيما لا ينبغي لاحد من بعدي وجعل ملكي طيبا ليس فيه حساب. ثم ان عيسى عليه السلام اثنى على ربي فقال الحمد لله الذي جعلني كلمته وجعل مثلي كمثل آدم وخلقه من طين ثم قال كن فيكون وعلمنا الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وجعلنا أخلاق مطينا كالطير فانفخوا فيه فيكون طيرا بإذن الله وجعلنا أبرو الأكمى والأبرص والحموات بإذن الله ورفع عني وطهرني وأعادني من الشيطان وأمي من الشيطان الرجيم فلم يكن للشيطان علينا سبيلا. قال ثم ان محمد صلى الله عليه وسلم اثنى على ربه فقال كلكم اثنى على ربي واني ممتن على ربي فقال الحمد لله ارسلنا رحمه للعالمين وكافه الناس بشيرا ونذيرا وانزل عليها الفرقان في بين كل شيء وجعل امتي خير امه اغنت الناس وجعل امتي وسطا وجعل امتي هم الاولين هم الاخرين وشرح لي صدري ووضع عني وزري ورفع لي ذكري وجعلني فاتحا وخاتما. فقال ابراهيم بقى هو بقى في الكلمه الاخيره بهذا فضلكم محمد أو يعني تفضل عليكم محمد. قال أبو جعفر الرازي خاتم النبوة فاتح الشفاعة يوم القيامة. هو طبعا واضح ان هم بيجيبوا الايات القرانيه وبينسبوا الى ان كل نبي وقف وقال انا الحمد لله ان ربنا عمل لي اداني والى اخره. لكن يقول لك يعني يقول لك النبي قال وانزل علينا الفرقان فيه بيان كل شيء. طيب اذا كان الفرقان او القران فيه بيان كل شيء امال احنا عايزين احاديث في ايه؟ او انتم بتعملوا هجص ده في ايه؟ اذا كان القران يكفي وفيه بيان كل شيء كما جاء في القران الكريم يعني تبيانا لكل شيء. طب اذا كان القران تبيان لكل شيء انت بتناقض نفسك وتعملوا الاحاديث دي ليه؟ لكن ده بقى يعني هذا هو الهجص. اهلا بكم احبتي في برنامجكم لحظات قرانيه وفي قناه اهل القران وفي موقع اهل القران. لا تنسوا المشاركه بشير ولايك وعليكم السلام.